ألف مبروك، نقاط ثلاث ثمينة للغاية، صدارة المجموعة. اكيد نقاط ثمينه، خصوصا الموقف اللي كنا فيه حنا من قبل المقابله، لانه حنا في واحد الموقف اللي صعب. علينا كان اننا ننتصروا، علينا اننا ما نهزموش، وفي مقابله اللي طيحتنا ضد واحد المنتخب اللي قوي، منتخب يكفي نقول عليه بانه مؤهل لكاس العالم، هذا يكفي. كذلك منتخب اللي كيضم لاعبين اللي مجربين ولاعبين اللي بواحد المستوى كبير وواحد التقنيات وواحد القوة بدنية هائلة وتنظيم يعني دفاعي وهجومي كبير، اللي جعلت انه يعني السنوات اللي هما مع بعضهم كاين كذلك واحد استقرار في الجانب التدريبي ديالهم، عندهم مدرب محنك كذلك. فما كانش الامور بالنسبة لنا سهله. حنا كتعرفوا فريق يلاه كيبداو يلعبوا بعضياتهم، كاين لاعبين اللي في المقابلة الاولى اول مقابله ديالهم لعبوا بعضياتهم، المقابلة الثانية كان ذاك الطرد اللي صعب لنا الامور. mais كانت بالنسبة لنا يعني نجهزوا لهذه المقابلة بواحد العزيمة كبيرة، بواحد الاصرار كبير، بواحد الثقة كبيرة، وكذلك اننا نستمتعوا بالمقابلة. وكنظن على ان اللاعبين يعني شفنا واحد الروح كبيرة، شفنا منتخب اللي باغي يدافع على الالوان ديال القميص وعارف القيمة ديال داك le drapeau اللي لابس، وشفنا واحد التنظيم كبير لا من الناحية الدفاعية ولا الهجومية. كنشكر هاد اللاعبين بالاحرى هاد الرجال على هذه المقابلة اللي عملوا، وسعيد بثلاث نقاط بكل صراحة. كابتن، انتهى الان الدور الاول، كيف تقيم اداء المنتخب المغربي بالمجمل، وهل انت راضي على الاداء؟ اش نقول لك، يعني اكيد انني راضي، ما يمكنش ما نكونش راضي، mais اكيد في نفس الوقت بان كل منتخب كيف ما بغى يكون الحجم ديالو والكبر ديالو ديما عنده اشياء اللي كتظهر من مقابله لمقابلة اللي تيخدم عليها. هذه الاشياء اللي درناها في المقابلة الاولى ودرناها في المقابلة الثانية، مشينا بها المقابلة الثالثة ونمشيو بها كذلك المقابلات اللي جايين ان شاء الله الرحمن الرحيم. نتمنى من الله تبقى حتى ال finale واللقب ان شاء الله. mais اللي اكيد هو ان كذلك خصنا ناخذ بعين الاعتبار يعني الا كان شي فريق مثلا كيكون في يوم من الايام اقل يعني في الطريقة ديال التعامل ديالو داخل ارض الملعب، فخص التقييم يكون تقييم واقعي. فيعني المقابلة الاولى حنا لعبنا منقوصين بلاعبين كثار اللي جاو متاخرين، جاو لاعبين كثار ومشكورين على المجهودات ديالهم اللي كيعملوا، لان جاو من مقابلات ديال ال Champions League عندهم عياء كبير. مرة واحدة اخرى كيلعب في زامبيا، كاين اللي يلعب في تنزانيا، وجاو واضطرينا نلعبوا ندخلوا راسنا وحنا منقوصين. اكثر من هذا الشيء اللاعبين اللي تعطبوا لينا راه ما جايينش بالقوة ديالنا الكبيرة. مليوي ما قدرناش نجيبوه معنا، مهري ما قدرناش نجيبوه معنا، بن شرقي تبليسه معنا حتى وصلنا لهنا.